السلام عليكم الأخوات، نعتذر على التأخير نظرا لظروف خاصة. الدرس اللي ديال اليوم تتمة الدروس السابقة اللي كنتمنى من هذا المنبر باش نستمروا مع بعضياتنا في الاستفادة. هنا كيف ما وعدتكم قلت لكم هذا الدرس اللي درت تاع ديال الجلابة اللي خدمت فيها راندا رقيقة، اللي من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليها، والتركي اللي هاد الدروس طبقنا الدروس السابقة، كذلك الملاقيه بالنسبة للدروس السابقة كنا شفناها. وهنايا هاد السنينات وكذلك هاد الدرس كل واحد واش كيسميه، اما يد البراد اللي ايضا غادي نشوفوه في الدروس المقبلة ان شاء الله. هنايا بالنسبة لهاد الرسمة ديال التركي بزاف اللي ما عرفش كيفاش غادي يرسمها. Alors هنايا شنو كنديرو؟ سبق ودرنا هاد الاطار. Alors هاد الاطار كيفاش غادي نخدموه؟ الا بغينا نصاوبو غادي ناخدو مثلا هكا نفس المسافة، غادي ناخدو نص ديالها، غادي ناخدو هكا ثاني نفس المسافة بحال هكا، بحال غتجينا هنا زاوية قائمة. Alors غادي نديرو باش غنحصلو فحال معين. هنا رسمنا هاد المسافة اللي هنا لداخل باش غادي نخدموها. غناخدو من الوسط ديالها وغنخدمو بحال هكا. المهم الوسط ديالها غادي نخدموه، غناخدو هاد البلاصة هكا نفس المسافة وغادي نرسمو نفس هذا اللي رسمنا هنا. غادي نجيو هنايا وغادي نرسمو واحد حتى نديرو النصف ديالو، غنجيو كذلك هكا وغادي نديرو النصف. وغادي نرسمو باش نحصلو ايضا على معين. هكا غادي نكملو حتى غادي نديرو الثالثة نفس الطريقة. غنجيو هنا وغادي نرسمو، ناخدوها فحال هكا باش تجينا نفس العبار. غادي نرسمو هنايا نفس المسافة اللي هنا غناخدها هنا بحال هكا، نفس المسافة من هنا غادي ناخد طول وغنهبط. Alors غتجينا هادي هي هاد البلاصة اللي درت هنا، هي هادي، هادي هي هادي. من بعد غادي ناخد نفس المسافة من هنا من الجناب باش غادي نخدم. غادي ناخد مثلا قد هكا، ناخد فحالو بحال هكا. هادي اللي غنخدمو بها الفوقاني ديال، حيت بزاف الاخوات سولوني على الطريقة باش كيفاش ال patron اللي خدمت بها هاد الزواقه. هاد الزواقه تقدري تصوبيها غير بوحدك بحال هاد الشكل. هادي تاني غنديروها هنا ونفس الشكل غنديروه هنا. هنايا غادي هاد الرشمه راه déjà درناها في الدروس السابقة، حتى هادو درناهم. اش كيبقى؟ كيبقى باش غادي نلصقو هاد les strass، باش غادي نلصقوهم عندنا les strass بحال هاد الشكل، ما يكونش اللي فيهم بلاصة ديال العقيق بحال هاد الشكل، ما تكونش فيها البلاصة ديال العقيق. ناخدوها في البلايص اللي غادي نخدمو عليهم. غناخدو هادي وهادي، غناخدو المصلوح. المصلوح déjà كيكون سخون، ديري فوقو طرف ديال الثوب. انا غندير غير هذا باش نوريكم. ديري فوقو طرف ديال الثوب، من بعد كتاخدي المصلوح سخون وكتحطيه فوق منها. Alors كتبقاي مركه على البلاصة حتى كي هاد اللصقه اللي فيها هنا كتذوب. كتذوب باش كتلصق مزيان. هنا هادي صبنيها وكل شيء ما كطيحش نهائيا. وهذا هو الدرس ديال اليوم اللي بغيت من خلاله نوريكم. ها جلابه بسيطة وصوبتها بخدمة بسيطة وطلعت مزيانه. هذا هو الغرض من الدرس ديال اليوم، وكنتمنى يكون الدرس اليوم تستافدوا منه، وما تنساوش تشاركوا في القناة، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله.